في الحلقات اللي فاتت من تريبل لقيت ان السوشيال ميديا بتضيع وقتنا ومش بتحسسنا بالتواصل بحقه حقيقي، فقررت ان انا ابني ابلكيشن يساعد الناس انها تقابل بعضيها. فاستقلت من شغلي في مايكروسوفت وبدات اشتغل على تريبل. بدات من واحد كان بيقول لي اخويا لشهور مش هستسلم، ما كنتش عارف انا رايح فين، كنتش معايا فلوس. في واحد صديق ليا كان بعت لي لينك لمجتمع من الفان لايفرز، ناس بتعيش في الفان بتاعتهم وبيشاركوا بعض شبكة من البيوت في أمريكا. كنت بحاول ان انا اجمع $5000 عشان اعرف ان انا اعمل التسوية وانزل مصر. الديدلاين كان في شهر 8. بدأت ان انا اشتغل في اي حاجة. اصحابي ماتاي وزويا وصلوني بشخص اسمه كولن، كان عنده مشروع ومحتاج مبرمج ان هو يساعده. لما دخلت لقيت الناس كلها قاعدة على لابتوباتها وقدامهم مكعب. اللي فهمته ان المكعب ده كان بروتوتايب وان النسخة الحقيقية هتبقى احسن واكبر بكتير. لقيت ان فيها LED كانت متوصلة ولكن ما كانتش بتنور، فقررت ان انا ابدلها والكيوب نور. من كتر ما انا شفت حاجات غريبة في بيرنينج مان كنت حاسس ان انا بحلم. طبعا الانتماء الاول والاخير كان للبيت كيوب اللي انا اشتغلت عليه، ولكن كان في شوية قطع فنية كانت مبهرة. من الحاجات اللي بهرتني كانت الفراشة دي، كانت عبارة عن مرجحة، من اجمل الحاجات اللي انا شفتها في حياتي. لما الناس بتتمرجح الجناحات بتبدأ انها تتحرك، ولما بتتحرك جناحات الفراشة ده بيبدأ سيمفونية موسيقية واضاءة جميلة جدا تخليك مش عايز تمشي. شفت حاجات كتير جدا، ولكن من اكتر الحاجات اللي لفتت انتباهي كانت الارت كارز. الارت كارز دي عبارة عن عربيات معمولة بتصميمات مختلفة زي الاخطبوط اللي انتوا شايفينه ده. وفي اخر بيرنينج مان بيعملوا بيرنينج للمان، وبيعملوا احتفالية كبيرة فيها فاير وورك شو، اكبر فاير وورك شو انا شفته في حياتي. من الصعب ان انا احكي لكم ايه اللي كان بيحصل هناك، وللاسف انا ما كنتش باخد التليفون بتاعي كتير علشان ما كنتش بحب ان انا اصور، وكنت عايز ان انا اعيش التجربه. في الوقت ده كان في حاجتين بتحصل داخليا جوايا. كنت اكيد لسه متضايق ان انا خسرت الفلوس بتاعتي وان ماريو خدعني، بس كنت حاسس ان انا في المكان الصح، في المكان اللي انا كنت محتاج ان انا اكون فيه. بعيدة عن بيرنينج مان والفستيفال نفسه، أهم حاجة بالنسبة لي كانت الصداقات اللي أنا كونتها والناس اللي أنا قابلتهم وبنينا الكيوب مع بعض، والذكريات اللي إحنا عملناها سوا. إحنا بنينا بروجكت صعب في وقت قليل، وقربت جدا من الناس اللي في الكامب، خصوصا كولن وجاستين. وكاركتر جديد قابلته في الكامب اسمه جيف ويلسون أو بروفيسور دامستر، يعني لا مؤاخذة بروفيسور مزبلة. ليه بيسموه بروفيسور مزبلة؟ ده عشان كان عايش في مقلب زبالة لمدة سنة وهو مدرس في الجامعة. أقنع الجامعة إن هو هيعمل اكسبيرمنت أو تجربة إن هو يعيش في مساحة صغيرة، فاشتروا مقلب الزبالة وحطوه جوه الجامعة، وحط فيها تكييف وحط فيها سرير. فالراجل دماغ Oh, you live in a tiny home? I live in a dumpster. وسألني هو انت ازاي جيت الكامب، وحكيت له القصة وازاي انا خسرت فلوسي. راح سألني طب وانت هتروح فين بعد ما بيرنينج مان يخلص؟ قلت له الصراحة انا مش عارف اروح فين. كنت ناوي ان انا انزل مصر بعد ما ادفع الغرامة واسوي موقفي من الجيش، ولكن لحد ما يحصل الموضوع ده انا ما عنديش خطة واضحة ومش عارف انا هروح فين. فبصلي كده وقال لي عمرك سمعت عن مكان اسمه مرفأ؟ قال لي مرفأ دي مكان في غرب ولاية تكساس، بعيد عن كل حاجة. ده المكان اللي أنا بعيش فيه. لو عايز أنا عندي بيت هناك وتقدر إن أنت تركن الفان بتاعتك وتستخدم البيت وأنا مش موجود. فقلت له أنت متأكد؟ قال لي آه، بعد ما بيرنينج مان يخلص ممكن تطلع على مرفأ على طول. كل حاجة كانت ماشية تمام لحد ما الدنيا بدأت إنها تمطر والناس عرفت إنها تتحشر. طيب دلوقتي أنا محشور حاليا في بيرنينج مان. الدنيا زي ما انتم شايفين في مطر وفي طين في كل حتة، فالعربيات ما تقدرش انها تتحرك، وهنفضل محشورين كده كام يوم، ممكن لحد بعد بكرة. الصراحة انا كنت فاكر ان انا لما اجي هنا هعرف راسي من رجليا اكتر، ولكن ما زلت عندي نوع من التوهان في ايه اللي انا محتاج ان انا اعمله علشان اقوم نفسي. الصدمة العصبية او الشعور بالحزن نوعا ما راح، ولكن اعتقد تبقى منه جزء من عدم الرغبة في ان انا اعمل اي حاجة. فبكرة الاثنين بعد الثلاث اعتقد بعدها هتحرك في اتجاه الشرق، هقعد عند واحد صديق ليا لفترة، وبعدين ارتب شوية حياتي. ممكن ارجع مصر، ممكن اقعد هنا، معرفش. لما المطر وقف بدأنا ان احنا نلم الحاجات بتاعتنا ونعمل باك للكامب، وشلنا الكيوب زي ما كنا حطيناه على البلاي.
لأن النظام هناك leave no trace، أو إنك أنت ما تسيبش أي حاجة وراك، كل حاجة اتحطت محتاج إنها تتشال أو تتحرق. وطلعت على الطريق في اتجاه مرفأ. كان الطريق 22 ساعة. كنت اكتسبت عادة سيئة وأنا في بيرنينج مان إن أنا أستخدم الفيب، ولكن تخلصت منها. لو أي حد بيستخدم الفيب، نصيحة بلاش. وانا على الطريق كان عندي انترفيو مع انتلر، ده اكسلريتور بيديك فاندنج للشركه بتاعتك لو اتقبلت، مستثمرين يعني. انا ركنت في حته في وسط لا شيء، لان الحته دي الوحيده اللي كان فيها انترنت. وخلوني كده اظبط السين شويه علشان ما يبقاش مكركب جدا. Hello. Hi, how are you? Very good. How are you? Good. Where are you calling from? Currently, I am on the road in the middle of nowhere, and I'm driving to Marfa in Texas. It's cool. Well, let's jump right into it. This call will just be for me to learn more about yourself, your background, what you're working on, and we'll go from there. So why don't you give me the overview of yourself? Sure. Overview of myself. I'm Haytham, Egyptian. I grew up in Egypt, spent most of my life there. I left on a scholarship when I was 16, school in South Africa called African Leadership Academy, studied entrepreneurship and leadership there, and then got another scholarship to study in the US. So I did electrical engineering and computer science. I started working at Microsoft for 3 years, and I quit my job in February of this year, and I started Tribble, the company that I'm applying with. It's a company that aims to connect people. So actually connect people in person. The idea is finding like-minded individuals near you. In general, social media has probably affected the way we connect in person a lot. So we're trying to create the new era of connection apps. وانا في وسط السكه اتصل بيا بروفيسور دامستر وقال لي انه نسي ان في ناس هتكون مأجره المكان اير بي ان بي في الايام اللي انا هوصل فيها، ولكن قال لي ان في مكان تاني اسمه مارفا اوبن، هو يعرف صاحب المكان جيسون، وده مكان اقدر ان انا اركن فيه الفان بتاعتي واقدر ان انا استخدم المطبخ والحمام، والناس هناك كلهم فنانين وممكن اقعد هناك براحتي من غير ما ادفع فلوس. الصراحه في بالي كنت بقول انت خزوقتني، ولكن انا كنت اوريدي في وسط الطريق فما كانش فيه رجعه. قلت خلاص مارفا اوبن، تعال نشوف ايه مارفا اوبن. وكانت اغرب بكتير من توقعاتي زي كل حاجه في القصه دي. طيب انا دلوقتي في مكان اسمه مارفا اوبن. المكان ده اللي انا قاعد فيه دلوقتي وعايش فيه. لسه بنام في الفان بتاعتي، الفان مركونه هناك، وعايش مع ارتست. طبعا في كركبه كتير جدا، يعني كركبه اكتر من اي كركبه انا شفتها في حياتي. مش حقيقي شفت كركبات اوحش من كده في حياتي، بس يعني good. Ready? So this is Noodles. He is one of the artists here, and he's gonna show us some of his art. Right now he's doing laundry though. Do you want to say something to the world, Noodles? Spread love. Let's go. طيب دي الأوضة اللي هم قالوا لي ممكن أنا أستخدمها علشان أعمل زي ما تقولوا أوفيس. زي ما انتوا شايفين هي مكركبة جدا، بس أحسن من مفيش. أنا هبدأ في تنظيفها دلوقتي يلا بينا. أول ما وصلت مارفا أوبن ما كنتش حاسس إن أنا مستريح. كان شكل المكان مهجور وغريب، حسيت إن هو مكان الناس بتشرب فيه مخدرات وبس. بس أنا كنت لسه منشر دماغي ساعتها ومش عايز أشتغل على أي حاجة غير تريبل. قلت إن أنا هفضل أكمل على تريبل لحد آخر السنة، خصوصا إن بروفيسور دامستر قال لي إن هو هيساعدني، وهو كان عنده شركة وكانت اتقبلت في YC، أكبر أكسلريتور في أمريكا، وعنده خبرة في الفند ريزنج، وقدر إن هو يجمع فلوس للشركة بتاعته $13 مليون لما كان في YC. Okay, we are ready to roll, sir. Let's start again. I'm gonna be you. People are just lonely. People are just lonely. We're fucking lonely and didn't have any way to get around it. So this was a problem I've experienced personally, and that's why I created Tribble. We basically are ending the loneliness epidemic. People really want experience. They're tired of just the same old bullshit, the kind of doom scroll on Twitter, on Instagram, on TikTok, and they want something real. What is you guys' mode? Mode? Moat. Moat. Have you ever heard Motivation? this word? No.
Like a castle. like a medieval Uh-huh. drawbridge, Yeah. right? This water is called the moat. في منظمة اشترت الكيوب من كولن، فلأن أنا كتبت شوية كود دفع لي شوية فلوس، وأنا كان عندي شوية ستوكس في مايكروسوفت لسه ما بعتهاش، فبعت شوية منهم ودفعت التكلفة بتاعة التسوية. اوكي حاليا أنا بملأ الطلب علشان الجيش وهدفع الفلوس وأمري لله إن شاء الله خير. What did you want to remind me? It's gonna be like the fucking Oracle in baking cookies for Neo, except I'm fucking twisting peanut butter. I got brisket on the stove. You're the Oracle? Not quite what you were expecting, right? You're gonna look back on this one day. Let's fuck up with this guy that stole your money. All this washing around right now. You're gonna fucking thank God that it happened. There's another you like living a much more boring life. BitCube never existed. We never met. We don't know where that shit's gonna lead, but it's gonna lead to a much more interesting universe than what it would have been. كنت بحب الوقت اللي أنا بقضيه مع بروفيسور دامستر وبتعلم منه حاجات كتير، بس بروفيسور دامستر كان بيسافر كتير وأنا ما كنتش أعرف أي حد في مارفا، والصراحة ما كنتش مستريح في مارفا أوبن. فلوس بتتسرق، ناس بتشرب مخدرات. قضيت شهر سبتمبر هناك، ولكن كنت حاسس ان انا عايز امشي. فلما صاحبي ياش بعتلي وقال لي ان هو مش هيكون في بيته اللي في سياتل، والبيت هيكون فاضي لمدة شهر، وان انا ممكن اقعد هناك ببلاش، قررت ان انا الم عزالي واروح لسياتل.